رأيكم بأطيب جاد بوب كورن بالسهرة، بس أكيد بدون أي وحدة حرارية وبدون ولا نقطة زيت. كتير طيب وكرانشي، وما بحاجة لتحطوا لا زبدة ولا زيت. بأسهل طريقة رح نعملها بدقيقتين بس بالميكروويف. تابعوني للآخر لتعرفوا شو استعملت لحتى طلعوا معنا بهيدا الشكل حلوين مثل يلي بنعملهم بالطنجرة وبدقيقتين بس بالميكروويف. اول شي رح اخد مقدار فنجان قهوة تقريبا من حبوب الذرة، ورح اخد معهم كيس الورق يلي بفوت على الميكروويف. رح احط بهيدا الشكل، رح احط حبوب الذرة بقلب الكيس، ورح خليهم مثل ما شايفين، رح خليهم يتفرفدوا بكل الكيس بهيدا الشكل. رح اخد طرفه للكيس ورح سكره بهيدا الشكل، بمجرد انه تحبس الحرارة بقلب الكيس من جوا. هلا هيدا الكيس مثل ما هو هيك مسكر، رح حطه بالميكروويف لمدة دقيقتين، ومن بعدها منشوف كيف رح نقدمه سوا. وهيك من بعد دقيقتين بالميكروويف بيكون صار عنا أطيب بوب كورن صحي وبدون زيت ولا أي إضافات تعطي سعرات حرارية. صار عنا جاهز. وأكيد إذا حبيتوا تضيفوا أي نوع من المنكهات يلي أنتوا بتحبوها أو البهارات أو حتى زعتر فيكن تحطوا. أنا هون رح ضيف شوية ملح بس، رشة خفيفة هيك بسيطة بهيدا الشكل. وهيك بتكون وصفتنا لليوم جاهزة، بتجنن وصحية وبلا زيت، خاصة للأشخاص يلي عم يعملوا دايت. هيك بتكون وصفتنا لليوم السهلة والسريعة خلصت. بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. ونحن قبل عملنا وصفة بوب كورن بالشوكولا كمان، إذا ما شفتوها رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف. وبتمنى كمان اذا بعد ما اشتركتوا بالشانل ياريت تعملوا سبسكرايب ولايك، واذا عندكم اي تعليق كتير بهمني اعرفه. وما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام ولايك على صفحة الفيسبوك. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.